دول 6 أنواع زيت زيتون مختلفة، كلهم من نفس الشركة وبنفس ملصق المكونات الغذائية وتقريبا بنفس السعر. إزاي بقى أختار منهم الأفضل؟ الإجابة القصيرة علشان اللي مستعجل يسكرول، تستخدم اللي في أزايز شفافة للقلي والشوي وأي طبخ بالحرارة، واللي في أزايز معتمة للاستهلاك بأي صورة أخرى. شكرا يا سيدي، نورتنا 30 ثانية دول. سوايب أواي، يلا أتمنى أكون ضيف خفيف على شاشتك. نيجي بقى لحبايبنا اللي عايزين يفهموا ليه وإيه الفرق الكيميائي بين أنواع زيت الزيتون اللي بتلاقوها في السوبر ماركت. انترو سريع ونبدأ حالا. أهلا بكم في رد على تعليق متكرر من تعليقاتكم الرائعة وقود هذه القناة. التعليقات دي كلها سألت بخصوص القلي في زيت الزيتون. اتكلمنا قبل كده بالتفصيل في الفيديو ده عن اختيار زيت القلي، وقلنا ان زيت الزيتون من افضل الزيوت للقلي بسبب احتوائه على نسب عالية من الدهون المشبعة اللي هي اكثر انواع الدهون ثباتا واستقرارا. والسؤال دلوقتي بقى، طب ايه الفرق بين زيت الزيتون الاصفر الذهبي ده اللي بيتعبي في ازايز شفافة مكتوب عليها مناسب للشوي والقلي ودرجات الحرارة العالية، مقارنة بزيت الزيتون البكر الممتاز اللي لونه بيميل اكتر للاخضرار وبيتعبى في زجاجة معتمة مكتوب عليها للإضافة على الأطباق الباردة فقط؟ مبدئيا كده، جميع أنواع زيت الزيتون دي وغيرها بتتكون بنسبة لا تقل عن 98% من دهون ثلاثية بالشكل ده. الجزيء ده هو المكون الأساسي لأي زيت زيتون. 3 سلاسل دهنية مربوطة بجزيء جليسرين، وبتختلف بقى نسبة تواجد كل سلسلة من دول بحيث تكون السلسلة اللي فيها رابطة مزدوجة واحدة دي هي الأكثر تواجدا في زيت الزيتون. واللي لو كنت اتفرجت على فيديو كيمياء الدهون الغذائية زمانك دلوقتي عارف ان النوع ده من الدهون اسمه دهون أحادية اللا تشبع علشان فيها رابطة مزدوجة واحدة فقط. والسلسلة اللي فيها أكتر من رابطة مزدوجة دي اسمها دهون عديدة اللا تشبع، واللي منها دهون الأوميجا 6 اللي اتكلمنا عنها بالتفصيل قبل كده. النوعين دول من السلاسل الدهنية اللي بيكون فيهم روابط مزدوجة هما المسؤولين عن القوام السائل لزيت الزيتون، وهي دي المكونات اللي بيقيسوا نسبتها باختبار الرقم اليودي اللي هو من أهم اختبارات جودة الزيت. والنوع الثالث بقى زي السلسلة دي اللي معلهاش أي روابط مزدوجة اسمه دهون مشبعة، وهي دي المكون اللي بيخلي زيت الزيتون الأصلي الغير مغشوش يتصلب لو حطيته في التلاجة. طبعا السلاسل دي بتتواجد بأطوال ونسب مختلفة في زيت الزيتون، مش بيتواجدوا في كل جزيء بالتساوي زي النموذج ده، لا، النموذج ده بس للتبسيط. لكن في الواقع هتلاقي معظم الدهون الثلاثية في زيت الزيتون بتحتوي على سلسلتين أو أكتر من الدهون أحادية اللا تشبع اللي زي دي. طيب لما كل أنواع زيت الزيتون دي بتتكون بنسبة 98% تقريبا من الدهون الثلاثية دي، يبقى ما هو سر ال 2% اللي بتسبب الاختلاف الشاسع في الريحة والطعم واللون وبتحدد قابلية الزيت للتسخين؟ زيت الزيتون البكر الممتاز رقم 1 الممثل على رف السوبر ماركت ده بالزجاجة اللي على أقصى اليسار بنحصل عليه من عصر الفرز الأول لثمار الزيتون على البارد. والعصر على البارد ده هو اللي بيطلع كل مضادات الأكسدة والمواد المسؤولة عن الخواص العلاجية لزيت الزيتون، وبرضه بيطلع نسبة من الشوائب اللي بتدي لزيت الزيتون لونه الأقرب للأخضر وطعمه وريحته المميزين. كل المواد دي عبارة عن مجرد شوائب نسبتها لا تتجاوز 2% من أغلى وأحسن زيت زيتون ممكن تشتريه في حياتك. ومشكلة المواد العظيمة دي هي إنها ضعيفة وحساسة جدا، فأي حرارة أو حتى مجرد الضوء يقدر يكسر المركبات دي ويحرمنا من فوائدها. علشان كده النوع ده من زيت الزيتون بيتعبى في أزايز شبه معتمة زي دي
بل وبيغلفوا الزجاجة الشبه معتمة بعلبة أو صفيحة أكثر اعتاما للحفاظ على المركبات دي. طيب إيه اللي يحصل لو سخنا زيت الزيتون البكر الممتاز المعصور على البارد؟ التسخين هيكسر الشوائب المفيدة دي، والاستمرار في التسخين هيحرق نواتج التكسير دي ويكون مواد مضرة بتختلف نكهاتها وروائحها تماما عن زيت الزيتون الأصلي. علشان كده لو حاولتوا تطبخوا بزيت الزيتون البكر ده هتلاحظوا انه بيبدأ يدخن بسرعة عند درجات حرارة اقل من اللي بتحتاجها علشان الاكل يعمل تش اول ما يلمس الزيت. ولو رجعنا لزيت الزيتون الممتاز اللي اتعصر على البارد هنلاقي ان عملية العصر على البارد دي بتستخرج يدوب 3/4 كمية الزيت اللي موجود في الزيتونة. طب والربع اللي فاضل ده هنرميه؟ حد يرمي النعمة؟ ده حتى الافتراء وحش. اللي بيحصل بقى هو ان ناتج العصر ده بيمر بمراحل تكرير صناعية كتير بتحلب الزيتونة لحد اخر قطرة زيت. وطبعا مراحل التكرير دي بتشيل كل الشوائب المضرة والمفيدة علشان تضمن جودة المنتج النهائي اللي بيكون زيت أصفر نقي بيتكون من دهون ثلاثية زي اللي شفناها بنسبة 99 ل 99.5%. ولو طالوا يشيلوا ال0.5% اللي فاضل ده هيشيلوه، لكن تكنولوجيا الإنتاج التجاري الحالية آخرها كده. علشان كده يكاد ينعدم لون وطعم وريحة الزيتون في زيت الزيتون المكرر ده على أقصى يمين الرف، اللي غياب الشوايب فيه بيزود تحمله الحراري ودرجة تدخينه، فبيكون الأنسب للقلي والشوي والطبخ على الساخن من غير ما يتغير طعمه وريحته لأنهم تقريبا مش موجودين أصلا. وطبعا بتختفي منه كل الفوائد العلاجية لزيت الزيتون، فغالبا بيكون الأرخص. وباقي الأنواع اللي ما بين أقصى اليسار وأقصى اليمين عبارة عن مخاليط بنسب مختلفة من النوعين دول علشان تتناسب مع درجات التسخين المختلفة مع الحفاظ على طعم وريحة وفوائد زيت الزيتون قدر الإمكان. وشريط ال5 زيتونات ده بيعبر عن نسبة الزيت المستخلص بالعصر على البارد، اللي كل ما نسبته بتقل بيزيد تحمل المنتج للحرارة والضوء. علشان كده بيعبوا ال3 أنواع دي في أزايز شفافة عادية من باب إيش ياخد الريح من البلاط، بعكس الأنواع دي اللي بتكون أكثر حساسية للضوء فبتتعبى في أزايز أكثر اعتمادا. أتمنى أكون قدرت أبسط التركيب الرئيسي لزيت الزيتون ووصل لكم أسباب خواص درجاته المختلفة. كالعادة روابط المصادر وكل الفيديوهات اللي ذكرت هتلاقوها موجودة في الوصف أو في أول تعليق. شكرا على المتابعة والدعم، والسلام عليكم.